الاغلبية اللي كيتقبوا لهم الشوفوات، ما عارفينش النتيجة ديالها شنو هي. شحال دابا هذا كاع صدم هنا النتيجة ديالو. حنا غنحلو ال chauffe-eau دابا من الداخل غتشوفوا النتيجة كاملة. شوف دابا هاد الحالة ديك دايرة. هذا تا هو راه كان عامر دابا calcaire، ال calcaire دابا طاح لتحت مع الجديد ديالو الطري ديالو كيطيح ال calcaire. دابا هذه هي اللي كتخلي السخونيه دابا كتبقى ت consommer ليكم بزاف. دابا هذا الشيء هذا اللي تغلف كيولي يخلي consommation زايد. شوف دابا هذا كيداير من الداخل. علاش قال لك هذا مولا دابا خلاه شي عامين 3 سنين، 3 سنين اللي كان هنا ما درتش فيه المراقبة ديالو. شوف دابا تا ال chauffe-eau ديالو كلشي مشى. يعني ضروري اي واحد عنده chauffe-eau électrique يدير ليه الصيانة.